الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين
وقهم السيئات وما في السيئات إن الذين كفروا ينادون الله أكبر من مقتكم إذ تدعون إلى शेख तिलावत दौरान हो तकलीफ तिफन राठे में वक्फ के तो मोटे में पूरे गर गिलास दात तिनगी वक्फ चे में इंशाल्लाह فهل إلى فالحكم الله ما شاء الله احسنت يا شيخ علي ما شاء الله احسنت ما شاء الله فالحكم فالحكم لله
فالحكم لله ما شاء الله بارك الله في لسانك ولحنك يا شيخ. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا تكبير. عزمتي قرآن زندباد قرآن الشيخ علي. زندباد إنه على رجعه يوم تبلى ما شاء الله أحسنت أحسنت. إنه على ما شاء الله يوم تبلى السرائر فما
صدق الله